كان زومبي أساسي في تشكيلة الإفريقي. الحرزي والسهيلي تغيبوا بعد عقوبة الانذارات، وفريق الأحمر والأبيض كان يعرف اللي كل نقطة بحسابها في مرحلة متقدمة من البطولة. مازال ما تلعب حتى شيء توا الكونتور، ولا بالعكس كل مقابلة توا عندها أهمية كبيرة. المدردر بالنسبة لنا احنا كما اليوم في ميدان مقابلات كيف هذه بيلزمك توا على قد ما تقرب وتوفى قريب نهاية البطولة ما تضيع حتى نقطة على ميدانك. المنافس شبيبة العمران اللي ما يعرفش الانتصار خارج قواعده، لكنه تحول رادس بزوز انتصارات متتالية ومحروم من خدمات حارس الصيد والنيجيري علي كازمير. حكم خليل الجري في إدارة اللقاء، والنادي الافريقي يتمركز في مناطق الشبيبة وينوع من الحلول الهجومية. الحل الأول كان تيكي تاكا الزمزمي بن علي، ثم في راس شوات كرة مرت محاذية القائم الأيسر الحارس الحنزولي. الحل الثاني كان الكرات الطويلة، كان زومبي في بداية العملية الحارس يرجع الكرة توصل لآية مالك والعارضة تمنع الافريقي من التهديف. ومن حين لآخر شبيبة العمران كان يتقدم الهجوم، ركنية من اليسار، كرة مرت أمام الكوكي. حل آخر بحث عليه الإفريقي الاستعانة بالفنيات الفردية المهمة قام بها شوات، يتجاوز 3 لاعبين والحارس يرجع كرة أمام الزعلوني والتسديد يأتي بركنية الإفريقي. النادي الإفريقي حاول مرة أخرى وصول شباك العمران، الزعلوني يحضر كرة الخضراوي يروض يسدد، حارس الحنزولي يتصدى، وشوط أول ينتهي بالتعادل 0 من الجهتين. والحل الأمثل يأتي من بنك بودلاء الإفريقي، فوزي البنزرتي يعوض كين زومبي بأسامة بوقرة مع بداية الشوط الثاني. أقل من 7 دقائق الزعلوني يتوغل من الجهة اليمين، يوزع في محور دفاع الشبيبة، أسامة بوقرة في المتابعة يحط الكرة في الشباك. 1-0 الإفريقي في 52 دقيقة. هدف يعطيني موتيفاسيون اكثر باش نزيد يعني ننزل على روحي اكثر، وان شاء الله في المباريات الجايه زيد ناكد هذا ان شاء الله. صحيح جاء كوتشينج باهي مع الشوط وسجل هو الهدف، لكن المجموعه الكل قامت بالدور اللي عليها. احنا كي نشوفوا حاجه كيف هكا نفرحوا ونعرفوا اللي احنا اهميه البنك خاصه في بقيه المقابلات اللي جايه. طريق الشباك تفتح امام الافريقي والبحث عن اهداف اخرى يتواصل. مخالفة من الجهة اليسار، شوات ياخذ كرة بالراس يسدد محاذي للمرمى، ثم ضغط في وسط الميدان، كرة تفتك توصل آية مالك في راس شوات ينجح في إضافة هدف ثاني. التوقيت 58 دقيقة. الأخطاء هي اللي كانت سبب تقريبا في الأهداف الكل اللي هما كانوا ديكادو. أسبقية للنادي الإفريقي، شبيبة العمران تتقدم الهجوم، بلال مقنم في التوزيع، عمر الزواغي يضرب بالراس كرة محاذية للمرمى، ثم ضغط بالشبيبة، هفوة من الحارس مهيب الشامخ تنتهي بكرة في الركنية. الشريمي وكونتي انضموا للتشكيلة، أول ظهور الكونتي مع النادي الإفريقي، والشريمي يمد كرة للزعلوني، دفاع الشبيبة يحولها للركنية. النادي الإفريقي كان في كل مرة قريب من إضافة هدف ثالث، والزعلوني يختار الحل الفردي، يتقدم يصوب والحارس يرجع كرة بصعوبة. الحكم يضيف 4 دقائق، 90 زائد 3، كرة توصل للزعلوني، التحام مع بلال التواتي. حكم خليل الجري يعلن عن ضربة جزاء الافريقي ويأكد سلامة القرار من غرفة الفار. الزعلوني يتولى التنفيذ، يحط كرة على يمين الحارس ويسجل الهدف الثالث. 3-0. النادي الافريقي ينهي المهمة بنجاح، 14 مباراة على التوالي دون هزيمة، وشبيبة العمران تعجز مرة أخرى على تحقيق الفوز خارج القواعد. وقت اللي يغيب لك منتصر ويزيد معاهم علي اللي في وسط الميدان، دونك برغم هذاك الكل لكن الاولاد ما قصروش الحقيقه. كي نشوف سواء على وسط الميدان ولا على مستوى حراسه المرمى، حنزولي زاد ما قصرش، لكن معاهم النوادي الكبيره ديما معناها عندهم عده لاعبين، معناها تلقى بنك الاحتياط زاد لي اسيريش وقت اللي يدخل ملاعبيه اللي عندهم لي كاليتي ينجموا يضغطوا، ينجموا زاد كيف يحققوا الاهداف. هذا اللي قاعدين نخدموا عليه من اول العام.
الملاعبيه اللي خلطوا علينا مؤخرا شفنا اليوم اللي على الاقل ولات عندنا حلول اللي باش نجموا نستعملوها في وسط المباريات، ولا اليوم ماذا بينا نوصلوا معناها للمستوى كونه نجموا نعملوا تورن اوفر معناها براحتنا، خاصه في بعض اللاعبين اللي كانوا مؤثرين يمكن ما كانتش عندنا معاوضين. اليوم لا، العكس ولات عندنا معاوضين.